يوسف. لك احلى يوسف في العالم. شو عم تعمل؟ ابى ابيع مي. ليش ما بتروح على المدرسة؟ بروح على المدرسة. بتروح على المدرسة وبتبيع مي؟ ايه. بأي صف انت؟ صف ثالث. طيب بتعرف تحكي تركي؟ ايه بعرف. شاطر بالمدرسة؟ ايه الحمد لله. شاطر بالمدرسة وبتشتغل؟ إيه الحمد لله عمو. طيب ليش عم تشتغل؟ عم بشتغل مشان بجيب لاخواتي حليب وحفوضات، مشان بطعم اخواتي صغار. وين ابوك؟ ابوي بيشتغل. يعني ابوك بيشتغل وانت بتشتغل وبتدرس؟ ايه انا الحمد لله بساعد ابوي بساعد ابوي بالشغل وبكل شيء الحمد لله. وشاطر بالمدرسة ولا لا؟ ايه. بحب المدرسة؟ ايه بحبها كثير. طيب شو بدك تصير بالمستقبل؟ بس اكبر دكتور قلب. بدك تصير دكتور قلب؟ إيه. ليش؟ مشان بعالج العالم. طيب كيف بدك تصير دكتور وانت عم تشتغل؟ بشتغل وبتعلم ومن انا صغير، وبس بكبر بشتغل بتعلم على كثير. حطها مشان ما تهلكك، نزلها. ايوه نزلها على الأرض. ايوه. طيب كيف بدك تشتغل وتتعلم؟ انا بتعلم من الحاج مشان بس بكبر هم بدرس وهم بكتب. بدي اتعلم من الحاج الشغل مشان بتعلم، بنشتغل من بكير مشان ما نهلك من بعيد. يعني من نحن وصغار لازم نشتغل وندرس؟ مين هيك خلاك؟ مين علمك؟ انا تعلمت لحالي. من وين تعلمت؟ تعلمت لحالي هيك، شفت ابوي بيشتغل لحاله ما بيوفي اجار البيت، انت خليني انا بجيب اجار بيتنا 1200 ليرة، مين بده يجيبه؟ ما حدا بيشتغل. ساعدت ابوي مشان بشتري حفوضات وحليب لاخواتي. انت انسان عصامي وما في منك. السوري احلى زلمة في العالم. ان شاء الله هيك يعني بتنجح وبنشوفك هيك دكتور قلب وبتساعد كل العالم. اشوف ابنك معي يا رب. لك انت احلى زلمة. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. والله العظيم انت احلى زلمة.